الحمد لله الذي جعل شهر رمضان لسائر الشهور سيدا، وكمل فيه الفخر حيث جعله للخيرات والبركات موردا، وأنزل فيه القرآن موعظة وشفاء لما في الصدور وهدى. أحمده سبحانه وتعالى وأتوب إليه متوكلا عليه معتمدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل وعلا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا، وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله نبي جاءنا بالبينات والهدى، من أحبه فأطاعه فاتبع سنته كان من الفائزين عند الله غدا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته صلاة وسلاما دائمين متلازمين سرمدا أبدا. أما بعد، فيا عباد الله، من أتعب نفسه في طاعة الله فقد أراحها، ومن قيدها بفعل الأوامر وترك النواهي فقد أطلق سراحها، ومن أراد دخول الجنة فليدق، فالتوبة في هذا الشهر مفتاحها. عباد الله، اتقوا الله وتوبوا إليه، فإن الله يعلم ما أنتم عليه. فهذا شهر الصيام والقيام، هذا شهر الملك العلام، هذا شهر استجابة الدعاء، أو شهر يستجاب فيه الدعاء على الدوام. تذاكرنا اليوم أيها الإخوة الأفاضل في هذه الجمعة المباركة في مسألة مهمة أو غاية في الأهمية، ولا ينبغي للمسلم أن ينظر إليها في شهر رمضان فقط، بل هي من الأمور التي يجب أن تراعى وتعتبر في كامل أيام السنة ولياليها، ألا وهي مسألة الدعاء، سؤال الله تبارك وتعالى. الدعاء كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم في غير رواية هو مخ العبادة، وفي بعض الروايات هو العبادة. قال الحسن البصري رحمه الله: وإن شئتم فاقرأوا قول الله تعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين. فالمراد بالعبادة هنا الدعاء الذي يستكبر عن سؤال المولى عز وجل، يكون ذلك سببا لهلاكه والعياذ بالله. بنو آدم إذا سئلوا غضبوا، قال الشاعر رحمه الله: لا تسألن بني آدم حاجة واسأل الذي أبوابه لا تحجب. الله يغضب إن تركت سؤاله، الله يغضب إن تركت سؤاله، وابن آدم حين يسأل يغضب. فالإنسان أو المخلوق بصفة عامة إذا أكثرت عليه المسألة سألته مرة أولى ثم الثانية ثم الثالثة، فلربما أعطاك في الأولى والثانية ولكنه يمل، ولربما تظهر عليه علامات الإنكار. لهذا الله وعد الله أو توعد الله تعالى المانعين للزكاة، المانعين لأداء حق الفقراء بالكي في الجباه والجنوب والظهور، والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. قال العلماء: لماذا خص الله تعالى هذه المواطن بالذكر؟ الجبهة والجنب والظهر. ذكر بعض المفسرين أن هذه الأعضاء تتألم أكثر من غيرها. الكي أو يحفظنا وإياكم الحلقة تؤلم الإنسان في جنبه وفي جبهته وفي ظهره أكثر من المواطن الأخرى. وقال بعضهم: هذا من باب العقاب من جنس العمل. فهذا الغني إذا قصده السائل الفقير وعلم هذا الغني أن هذا الشخص يأتي ليسأله، فأول شيء يفعله هو عبوس الوجه. شوف واحد عارف مش يسأله، يكون يتكلم مع فلان وفلان ويضحك ومتبسم، هو يشوف كده فقير جاي وجهه يتبدل يعكش وجهه. فهذا الوجه الذي عبسته في وجه الفقير سوف يكوى في جهنم والعياذ بالله.
مسكين يشوف الوجه عاكر يقول له السلام عليكم ويتعلم، لا يقول له هات ولا شيء. بعضهم ربما يزيد يتمادى، ربما الحاجة تكون شديدة يزيد بالرغم من وجهه معكر عشان تعرف ليه هذاك، ولكن يزيد يقصده ويسأل. فيصر هذا الغني جنبيه، يصر جنابه نقول، يبدأ يصر في جنابه ويقول له لا ما عنديش. وكما نعرف في الرواية قالوا رجل غريب وانقطعت بي الحبال ولا بلاغ لي اليوم الا بالله ثم بك اسالك بالذي اعطاك اللون الحسن والجلد الحسن ناقه او بقره اتبلغ بها في سفري. قالوا الحقوق كثيره. الحقوق شنو؟ قال له والله غالب عندي وجاني فلان واعطيته جاني فلان واعطيته جاني فلان واعطيته. يا سبحان الله. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى. أنت لو تكلموا كلمة معروف ربما خير من لا تعطيه وتؤذيه، أما بعض الناس يؤذيه دون عطاء. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. إذا هذا الفقير سواء بالنظرة العابسة أو يعني بالكلام الجارح، فيوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباهه وجنوبه. قل الحقوق كثيرة وإلى آخره. ربما ألح يعني مرة أخرى في السؤال فيولي يعني يدبر ويدبر، يعطي الله ويمشي. فهذا الظهر الذي قابلت به السائل الفقير سوف يكوى كذلك في نار جهنم والعياذ بالله. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم. نسأل الله تعالى العفو والعافية. فهذه طبيعة الإنسان بصفة عامة، لا يعني ذلك يعني فقدان الخير. الحمد لله هناك يعني الناس كثر والله ينفقون أموال طائلة يعني في وجوه كثيرة، والكثير منهم لا يعلمهم إلا الله والشخص الذي يعطونه. برشا الناس يجيب ناس وكذا ويبعثوا مع شخص وما تعرفش شنو الشخص اللي جاب الأمانة هذه وتصدق. ربي يتقبل في الجميع، الخير موجود ولله منه والفضل، ولكن للأسف الشديد زي الجانب الثاني موجود. هذه طبيعة الإنسان، الشح والعياذ بالله والبخل. أما الله تبارك وتعالى فهو أجود الأجودين وأكرم الأكرمين. الله يغضب إن تركت سؤاله. عدم سؤال المولى عز وجل، عدم التوجه إليه والتضرع إليه هو سبب لغضبه. فإذا أردت أن ترضي ربك أيها المسلم فعليك أن تسأله وهو يعطيك. قل يا رب أعطني يقول لك لبيك عبد. وفي رمضان، في شهر رمضان المبارك أيها الإخوة الأفاضل، فرصة عظيمة للتمرن على هذه العبادة العظيمة اللي هي الدعاء والسؤال من المولى عز وجل. لاحظوا أن المولى عز وجل ذكر مسألة استجابة الدعاء عقب الصيام مباشرة. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. ثم ماذا قال بعدها؟ وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. مباشرة بعد إكمال مسألة الصيام ذكر الله تعالى استجابة الدعاء. قال العلماء ترتيب الآيات لا يخلو من حكمة عادة. فما دام قد ذكر الله تعالى مسألة استجابة الدعاء بعد يعني فريضة الصيام، هذا إن دل فهو يدل على استجابة دعاء الصائمين. ثم تأملوا رحمكم الله، قال تعالى وإذا سألك عبادي عني، لم يقل قل لهم إني قريب. في البداية كان الواسط بين المؤمنين وبين ربهم أو بين السائلين وبين ربهم هو الرسول. الله تعالى استعمل صيغة الخطاب للنبي عليه الصلاة والسلام. وإذا سألك يعني يا محمد إذا سألك العباد عني، فلم يقل قل لهم إني قريب، لأن هذا مقتضى الكلام أن تتواصل يعني يتواصل الكلام بصيغة الغائب للمؤمنين وبصيغة الخطاب للرسول عليه الصلاة والسلام. لا
وإذا سألك عبادي عني فخاطبنا الله مباشرة تحببا إلينا وتوددا إلى المؤمنين فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. فاستجابة الدعاء كائنة لا محالة يقينيا. أدب عظيم من آداب الدعاء هو اليقين بالإجابة. هذه مشكلة كبيرة يقع فيها الكثير منهم. ونبه النبي عليه الصلاة والسلام نهى قال لا يقولن أحدكم دعوت فلم يستجب. الحسن البصري رحمه الله من كبار التابعين في مرة ذهب ومعه بعض الأشخاص يعودون أبا عثمان النهدي هو كذلك من التابعين، ولكن الحسن البصري كان أعلم منه وكان أرفع درجة منه حسب المعطيات وحسب تدريسه للعلم وما إلى ذلك. وكان أبو عثمان النهدي هذا من عامة الناس. فدخلوا وسلموا عليه وكان مريضا، ثم قالوا له أو قيل له يا أبا عثمان ادعو الله لنا فقد علمت ما قيل في دعاء المريض، لأن الله تعالى وعد باستجابة الدعاء عموما وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، ولكم الضمير هذا يشمل كل المؤمنين بمريضهم وصحيحهم وكبيرهم وصغيرهم وغنيهم وفقيرهم ومسافرهم ومقيمهم، الكلام يشمل الكل عام. وخص الله تعالى بعض المواطن للذكر أو بعض المواطن باستجابة الدعاء تنبيها على بعض النقاط. فذكر أن دعوة المريض مستجابة ودعوة المسافر مستجابة ودعوة الوالد على ولده مستجابة، والكل يعلم أن دعوة المريض مستجابة. فسألوه أن يدعو له، قيل له يا أبا عثمان ادعو لنا فقد علمت ما قيل في دعاء المريض. فرفع يديه ورفعنا أيدينا. توجينا الكلام على مسألة رفع اليدين شوية إن شاء الله باختصار في الخطبة. قال فرفع يديه ورفعنا أيدينا فحمد الله وأثنى عليه وتلا آيات من كتاب الله وصلى على النبي صلى الله عليه وسلم ثم دعا سأل الله. فلما فرغ قال أبشروا فوالله لقد استجاب الله لكم. قال لهم أبشروا فوالله لقد استجاب الله لكم. لا تكلم الحسن البصري رحمه الله. قال له يا أبا عثمان كيف تتآلى على الله؟ تتآلى يعني تحلف، ولا يأتلي كل الفضل منكم أي لا يحسن لا يعرف. صحيح الإنسان مطالب بحسن الظن الغالب أن الله تعالى سيستجيب دعائي، لكن أنت تقسم أن الله استجاب الدعاء، كيف لك أن تتآلى على الله وأن تزعم هذا الزعم؟ قال له يا أبا عثمان كيف تتآلى على الله؟ قال له يا حسن لو حدثتني بحديث لو لصدقتك فكيف لا أصدقه وإني سمعته يقول ادعوني أستجب لكم. أنت إنسان بشر ولكنك معدود في الثقات. الثقة هذه تبع مصطلح الحديث، مش ثقة بالمفهوم العام. احنا عندنا ثقة سلفوا الفليسات وقال لك بعد شهر رجعوا لك، كان رجعوا لك بعد شهرين أو ثقة. هذا إذا رجعوا، هذا إذا ما رجعش كالفليسات ولا خرج ولده وقال لك بايع أنا ما جيش في الدار مش ثقة. هذه الثقة عندنا احنا. ربما الإنسان الصادق هو الذي يوفي بالعهد. أما الثقة عند المحدثين فهو كل مسلم عاقل بالغ سليم من خوارم المروءة ومن أسباب الفسق. 5 أوصاف هذه تطلق على العدل. زيادة على هذا المشروع يكون ضابطا تام الضبط، يعني الحافظة بتاعه قوية رجال. احنا ربما لو يكون إنسان عدل مسلم عاقل بالغ سليم من خوارم المروءة ومن أسباب الفسق ليس ثقة عند المحدثين. صار ما يرتكبش يعني أسباب الفسق، سواء فسق بجارح ولا فسق بعقيدة، ولا يرتكب الأمور التي تفذم أو تقدح في المروءة، لا يأكل في الطريق ولا في السوق ولا يأكل في الشارع عزكم الله، يعني سليم من خوارم المروءة، ولكنه ليس ثقة عند المحدثين ما لم يكن تام الضبط، يعني الحافظ كما حجر تبقى الدرجة الأولى تام الضبط ثم خفيف الضبط ثم أخذ المغفل. المغفل يعني هو كما حوالي برشا خيال ساعات يبدا يتكلم في الكلام يبدا ينسى شنو ولا قال قبل. هذاك عند المحدثين مغفل، اما في المصطلح العام المغفل
على كل حال. فماذا الحسن البصري رحمه الله من كبار الثقات قال له: يا حسن لو حدثتني بحديث لصدقتك، فكيف لا أصدقه؟ كيف لا أصدق المولى عز وجل؟ ومن أصدق من الله قيلا، ومن أصدق من الله حديثا، كيف لا أصدقه؟ وإني سمعته يقول: ادعوني أستجب لكم. فهذه الكيفية مطلوبة في الداعي الذي يسأل ربه تبارك وتعالى، اليقين بالإجابة. قال عليه الصلاة والسلام: يستجاب للعبد ما لم يستعجل. قيل: وما الاستعجال يا رسول الله؟ يقول: دعوت فلم أرى يستجاب لي. فالاستعجال مشكلة كبيرة. دعا موسى عليه الصلاة والسلام وأخوه هارون، دعا الله تعالى أن يهلك فرعون وقومه، وقال موسى: ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا، ربنا ليضلوا عن سبيلك، ربنا فاطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. قال: قد أجيبت دعوتكما. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أتدرون كم كان بين دعاء موسى وهلاك فرعون؟ قالوا: لا يا رسول الله. قال: كان بينهما 40 سنة. لما دعا سيدنا موسى قالوا: أجيبت دعوتكما، ولكن متى تم الشيء الذي طلبه بعد 40 سنة؟ فتدعو أيها المسلم وتتيقن أن الله تعالى استجاب دعائك، لا تستعجل. الحسن البصري رحمه الله قال: كيف تتألى على الله؟ قال: لو حدثني يا حسن حدثني بحديث لصدقتك، فكيف لا أصدقه؟ وإني سمعته يقول ادعوني أستجب لكم. فلما خرج الحسن رحمه الله تعالى قال لأصحابه: والله إن أبا عثمان لأفقه مني. هذا يدل، فهو يدل على تواضعه أو على مسألة الديانة، على مسألة قوة الإيمان، على مسألة قوة التعلق بالمولى عز وجل. فيستجاب للعبد ما لم يستعجل. فهذه فرصة أيها الأخوة الأفاضل للتمرن على الدعاء في صلاة التراويح ولا بعد الصلوات المكتوبة أو في أي فرصة من الفرص، ولكن معنا دعاء في خطبة الجمعة، هذا كله مرغب فيه ويؤجر عليه العبد إن شاء الله تعالى. لكن عليك أيها المسلم، أيها الصائم، أيها التالي لكتاب الله، أيها المصلي، أيها الذي وقعت في محنة، أن تخصص وقتا من يومك وليلتك لسؤال المولى عز وجل. لا أحد يسمع دعاءك إلا الله. رجل ذكر الله خاليا ففاضت عينه، أنت بينك وبين ربك. لا بد من التمرين على هذا والتأدب بآداب النبي صلى الله عليه وسلم وحسن الظن بالله تبارك وتعالى حتى ترى ثمرة هذا الدعاء. خصص يوميا يعني جزء من وقتك، كما تخصص جزءا من وقتك للصلاة ولذكر الله وللاستغفار وللصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، فخصص جزءا من وقتك للدعاء وسؤال الله عز وجل. أولا وقبل كل شيء ينبغي أن يطيب الإنسان مطعمه ومشربه، لأن الذي تدخل جوفه لقمة حرام لا يستجيب الله دعاءه بإذن الله. صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الله تعالى أمركم بما أمر به المرسلين، فقال: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا، وقال: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل أشعث أغبر يطيل السفر يرفع يديه ويسأل الله تعالى ومطعمه حرام ومشربه حرام وغذي بالحرام، أنى يستجاب له. فمصيبة كبيرة أيها الأخوة الأفاضل هو الوقوع في الحرام. وكما قال القائل: كيف يستجيب الله دعاء من كان كسبه بحرام، أو كيف يقبل الله تعالى صدقة من كسبه بالحرام، حينئذ يستر غيره وهو عريان. فالشيء الأول الحرص على طهارة المأكل والمشرب وكل شيء تستعمله وتحصل عليه المسلم. فما أشياء يعني حرمتها بائنة وظاهرة، شيء المسروق أو المغصوب أو الذي يأكل أموال الناس بغير حق وما إلى ذلك، هذه أمور لا شك في حرمتها والكل يعلم ذلك. وهناك أمور
يحرص على الضعف. فعلى المسلم أن يتحرك. واحد في فرنسا من بياع يبيع في الحوت، حطوا له امرأة مذبوح على الطريقة الإسلامية، ضحى روحه بروحه. لابد يثبت الإنسان، حتى ساعات ياخذ الأشياء الإنسان يشتريها حلويات وما إلى ذلك، ينظر شنو المكونات بتاعها. ساعات تلقى فيها جيلاتين، تلقى فيها أمور مشبوهة، أمور محرمة والعياذ بالله. على خاطر كعبة حلوة يحرم الإنسان نفسه من الدعاء والعياذ بالله، خاصة الأشياء التي تأتي من الخارج. والمسلم طبعا شرعا ليس مكلف بالاستقصاء يعني والدخول الى المصنع الذي تصنع فيه تلك الاشياء وما الى ذلك، وانما العهد على من قال شرعا في الفتوى يكفي انه اذا كان يكتب لك المكونات كلها حلال وما الى ذلك فلست مطالبا يعني بالوصول الى المكان الذي يصنع فيه. اما اقل شيء يا اخي شويه تحري في هذه المسائل، خاصه الاشياء التي تاتي من الخارج. إلى غير ذلك من الأشياء يعني يتحرك الإنسان في أمور الذبائح. للأسف الشديد في مسألة تقع عنها في مساكن في البطوار. جرب يمشي للصصار يبيع في الحمل الدعوة يقولوا مذبوح ولا تقول لك مذبوح، ولكن الإبل لا تذبح في مذهب الإمام مالك، تنحر. إذا ذبحت لا تؤكل. وللأسف الشديد برشا يذبحوا فيه ذبيح، لا لابد أن ينحر. الإبل تنحر ولا يجوز لا تؤكل إذا ذبح. البقر تذبح وإذا نحرت تؤكل مع الكراهة. والشاة أو يعني الغنم والمعز تذبح فإذا نحرت لا تؤكل. لابد يتثبت الإنسان في المسألة هذه، خاصة أهل الاختصاص يسأل وينظر المسألة هذه وقتاش الذبيحة هذه تؤكل وقتاش لا تؤكل إلى غير ذلك من الأمور أيها الأخوة الأفاضل. فيتحرى الإنسان في طعامه وشرابه. في بعض الأحيان يعني تجي وخاصة في الشهر الفضيل هذا تجي قصعة ولا تجي وما إلى ذلك شيء للمساجد، التمر اللي يجي ربما بعض الأخوين يجيبوا خبز بالزيت وما إلى ذلك، هذه فما قالنا واضحة للناس الكل جابت الأشياء هذيك بنية تفطير الصائمين. أما ساعات في سنة الأيام تجي ساعة بسكسي والحم وتتحط على البرة، لكن الحماة تطير والبسكسي يتعفر ويطيح في الطعام، قبل ما تاكل أنت وتحط إيدك ما تحرجش في المسألة هذه ومضادش. هذا الطعام الشخص اللي جابه شكون جابه؟ باش جابوا فدية طعام مساكين، هو عنده شكون افطر مثلا ولا عليه كفارة يعني القضاء، ولا امرأة مثلا كيف يقولوا مرضى عملت فدية وما إلى ذلك. هي طعام هذين للفقراء. الفقير هو الذي لا يملك متعانيه، المسكين هو الذي لا يملك شيء، الغارمين هو اللي عليه ديون. في سبيل الله المجاهد في سبيل الله. وللأشخاص الزكاة الفرض لا تعطى للمساجد. مال صدقة يصرف في المساجد أو في المصالح العامة. أما الزكاة فلا، عندك مال زكاة ما تجيش تحطه في الصندوق نتاع الشارع، تمشي للإمام ولا للشخص المسؤول تقول له هذه زكاة فرض. فيتحرى الإنسان. فهذا الغني إذا أكل من مال الصدقة أكل ما ليس له بحق، أكل ما ليس له بحق. وهذا الشخص الذي وضعه هكذا وضع الشيء في غير محله، ووضع الشيء في غير محله ظلم. فيتحرى الإنسان ما في طعامه وشرابه، لأن هذه من الأمور الأولى التي تراعى في استجابة الدعاء. ثم زاد على ذلك التأدب باستفتاح الدعاء بالحمد والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، وختمه كذلك بالحمد والثناء على الله والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. ثم من الأمور التي يرغب فيها الداعي الذي يسأل ربه هو الإلحاح في الدعاء. ساعات يهز يديك تبدو يزيل ما هبطوش مسح وشوف الحكاية، وكان جاي باش يسأل قضية أخرى وما إلى ذلك، تشوف قداش يقعد يقول ويعاود يقول ويعاود. شوفوا كالطفل الصغير الإنسان، أي واحد عنده ولد صغير ولا يتعلم منه الدعاء، يتعلم منه السؤال. يبدأ صغير حاجته كعبة حلوة ولا بحاجة، ساعات الجيران يبدأ يسمعوا في الحكاية وهو يشد يقولوا لا أبوي، وساعات الأبوي يحلف يقول والله لا نشريها له، ومسكين يشريها له ويعمل كفارة يمين من فوق. علاش؟ إن عنده إلحاح. النبي عليه الصلاة والسلام قال ألحوا في الدعاء. فيسأل الإنسان ربه ويلح، يتمرن الإنسان شيئا فشيئا. النهار كل أبدأ يا أخي الفاضل ب5 دقائق، ما نجمش أبدأ حتى ب3 دقائق. هز يديكم ما تهبطهم كان بعد 3 دقائق، وأنت تسأل ربك تبارك وتعالى. مش ساعة دعاء يقعد ساعة 20 ثانية فقط. مش فيك تجي تسأل أمر من أمور الدنيا، تشد الصف وتقعد اللي شده في الصف تجبد بنصف ساعة والساعة، وبعد برا عندك مش تقنعك الشخص، وبعد يعمل تتحصل عليك شيء ولا ما تتحصلش. وإذا جاءت نوبة سؤال المولى عز وجل فترى الإنسان ينفل بسرعة.
فالإلحاح في الدعاء أيها الأخوة الأفاضل إظهار العجز والضعف والافتقار للمولى عز وجل. عمركم شفتوا واحد يطلب وجاي لابس شبر ولا جاي لابس ثياب نظيفه ومحدد؟ لا، ديما مسكين اللي يسأل تلقى الثياب نتاعو حولها تعبه، وإذا كان عنده عضو الله يحفظه وياكم مخصوص، رجل مخصوص وليد مخصوص يخرجها ولا الناس الكل. في مرة شفناهم في بعض البلاد الإسلامية، والله ما كان فيه ظل وما كان شمس، ما يقعدش في الظل، يقعد في الشمس. لأن إذا كان قعد في الشمس يكون ذلك أوقع في نفس هذا الغني، يقول مسكين شوفه في الشمس يولي يعطيه. فأنت سل الله تبارك وتعالى بالإلحاح وأظهر العجز والضعف. يا أخي بعض العلماء استخرجوا حكمة بليغة، قال لماذا خص الله تعالى المريض والمسافر والوالدين باستجابة الدعاء والصائم كذلك؟ قال لأن أغلب هؤلاء في حال الضعف. الإنسان لما يكون في صحة جيدة يكون نظره متجها إلى حوله وقوته، يبدأ صحيح يشوف يعمل ويدير ويجيب ويشيل ويهز ويطلع، وإذا كان مرض مسكين حتى شيء ما لازم يجيبوها ولا في ضعف. فأنت أيها الداعي أيها السائل إذا كنت في حالة ضعف أو في استحضار لعجزك وضعفك فيكون ذلك أبلغ في استجابة الدعاء. أول واحد دعا وسأل الله تعالى علمنا هذا الأدب وهو أبونا آدم عليه السلام. إيش قال في الدعاء بتاعه؟ ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إيش ما قالش رب اغفر لي ذنبي وانتهى الأمر، لا، ولكن بين أنه ظالم لنفسه، أنه عاجز، إن لم يغفر له ربه سوف يؤديه ذلك إلى الخسارة. فهذا أدب من أدب الدعاء أن يظهر العجز والضعف. فالمريض عاجز ضعيف، المسافر الإنسان تلقاه في داره في شارعه في بلاده تلقاه كالصيد، إذا كان مشى ولا مسافر يولي فيه نوع من الضعف ونوع من العجز. فهذا الإحساس بالعجز له أثر بليغ في استجابة الدعاء. يريد الله تعالى من عباده أن يتذللوا له، أن يظهروا عجزهم وضعفهم. لماذا أجمع العلماء على أن هيئة الدعاء هي رفع اليدين؟ الأصل في هيئة الدعاء هو أن ترفع يدين، ومش جينا المسألة إن شاء الله بالتفصيل. الأصل في الهيئة العامة للإنسان أن تكون يديه سيئة. إذا كان الإنسان يحب يشير إلى الدعاء فيرفع يديه، لأن هذه الهيئة فيها نوع من الذل ونوع من إظهار الافتقار يعني التوجه والتضرع إلى الله تبارك وتعالى. الدعاء الوالد كذلك، خاصة لما يكبر الإنسان تلقى وليدته لسان صغار يضرب ويعاقب ويضرب في بيتك ما عادش تخرج منها. وإذا كان كبر وكولده عاد ولا كبير ما عادش مسكين يحكم فيه، يقول لك الأب والأم يحس بنوع من العجز بنوع من الضعف وقت اللي يقوى ابنه فيؤثر ذلك في استجابة الدعاء. فليستحضر كل منا عجزه وضعفه وخطاياه وذنوبه إذا ما سأل ربه تبارك وتعالى. بل الإلحاح عدم الاستعجال كذلك تكلمنا عليه. صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال أو بين في أصناف وأنواع استجابة الدعاء ثلاثة أقسام وثلاثة أصناف في معنى الحديث. القسم الأول هو الذي يسأل الله تعالى شيئا ويرى حاجته وتممت أمام عينه. واحد يسأل رب سبحانه وتعالى باش يشفيه كان ما يشفاه. إنسان كانت عليه ديون سأل الله تعالى أن يقضي عنه ديونه فقضى الله عنه ديونه. هذا النوع الأول، سألت ربي حاجة وأعطاها لك. هذا النوع الأول من الاستجابة. النوع الثاني أن يدفع الله عنه بها بلاء، يكون ربي سبحانه وتعالى عالم أن هذا الشيء ليس نافعا له بقدر شيء ثاني، ثم حاجة أخرى أو بلاء ثاني أو مصيبة ثانية ستحل بهذا الإنسان ويكون وبالها أشد من حصول هذه الدعوة فيعوضه الله تعالى هذه بتلك. والنوع الثاني من الاستجابة، يعني يجيه ربي يوم القيامة يقول له يا فلان دعوتني بالشيء الفلاني وأعطيتك، فيقول نعم يا رب. يقول ودعوتني ثانية فلم ترى استجيب لك وقد دفعت عنك بها كذا وكذا من البلاء، فيقول بلى يا رب. قال والقسم الثالث يدخرها الله تعالى له يوم القيامة. يجي يوم القيامة رب يقول هذيك دعيت أعطيناها لك وهذيك دعيت ورفعنا عنك بها البلاء الفلاني أو أعطيناك الشيء الفلاني مكانها اللي هو أنفع لك. وهذه الثالثة لم ترى أنك حصلت شيئا في الدنيا وقد ادخرنا لك
سبحانه وتعالى مش بيجيش البعض يقول نعمل الدعاء، يقول لك لا مش والله تعمل دينا تعمل في الدعاء مش ربي مش صعب الله تعمل في الدعاء. أين أنت من هذه الأقسام أو من هذه الأنواع؟ يستجيب الله تعالى. ربما كانت بعض الخير يقول لك ادعينا يا أخي وهي ما صبتش. بعض الناس يجعلها معيار، والله صلى بينا فلان صلاة الاستسقاء وبعد ما صلاة الطلب، وفلان صلى بينا الاستسقاء والدنيا زادت سخنت. إنا لله وإنا إليه راجعون. أنت وليد طبعا عندك معيار، عندك علم الغيب، تعرف شكون ربي استجاب وشكون ربي ما استجابلوش. ربما كان الإنسان اللي دعاها هكا وزادت الدنيا سخنت، ربما كانت ستحل مصيبة والعياذ بالله فرفع. كان الله تعالى يعلم أن الأصلح لأهل هذه المدينة أو لأهل هذا البلد رفع تلك المصيبة خير من إنزال المطر. فالخيرية في علم الله تبارك وتعالى، فلا يدعي الإنسان علم الغيب ولا يتألى على الله تبارك وتعالى في مثل هذه الأمور. فاليقين عدم الاستعجال، واليقين أن الله تبارك وتعالى سيستجيب دعاء. لما نزل الأمر بالصلاة قالوا الصحابة الكرام رضي الله عنهم قالوا الآن قضيت حوائجنا. ما قالوش الآن ستقضى حوائجنا، قالوا قضيت حوائجنا. أبو عثمان النهدي في قصة الكراش قال أبشروا فوالله لقد استجاب الله لكم. فاليقين أيها الأخوة الأفاضل بأن الله تعالى يستجيب دعاءنا. قال عليه الصلاة والسلام عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير وليس ذلك إلا للمؤمن، إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. نختم هذه الخطبة بحديث موقوف على أبي هريرة رضي الله عنه. روي عنه رضي الله عنه أنه قال من أعطي خمسا لم يحرم خمسا. اللي أعطاه ربي سبحانه وتعالى 5 حوائج فلزاما تتبعها أشياء 5 أخرى. من رزق الشكر رزق الزيادة لقوله تعالى لئن شكرتم لأزيدنكم. إذا وفقك ربك تشكر فيه اعلم علم اليقين أن هذا سبب للزيادة. من رزق الشكر رزق الزيادة لقوله تعالى لئن شكرتم لأزيدنكم. ومن رزق الصبر رزق الثواب لقوله تعالى إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. ومن رزق التوبة رزق القبول لقوله تعالى ادعوني أستجب لكم. ومن رزق الاستغفار رزق المغفرة لقوله تعالى استغفروا ربكم إنه كان غفارا. ومن رزق الدعاء رزق القبول لقوله تعالى ادعوني أستجب لكم. الشكر من رزق الشكر رزق الزيادة، ومن رزق الصبر رزق الثواب، ومن رزق الاستغفار رزق من أعطي الاستغفار رزق المغفرة، ومن أعطي التوبة رزق القبول لقوله تعالى وهو الذي يقبل التوبة عن عباده. ومن أعطي الدعاء رزق الاستجابة لقوله تعالى ودعوني أستجب لكم. نسأل الله تعالى أن يجعلنا وإياكم منهم، ونسأل الله تعالى أن يراجع بنا وبأمة حبيبه صلى الله عليه وسلم إلى دينه وإلى سنته رجعا جميلا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فهذه الخطبة الثانية بإيجاز إن شاء الله تعالى نذكر مسألة مهمة وهي مسألة الدعاء. وللأسف الشديد قبل الخوض في هذه المسألة يجب أن نتأمل أيها الأخوة الأفاضل في أن الله تعالى وضع أمورا كثيرة من شأنها أن توحد المسلمين وأن تجمعهم، ولكن للأسف الشديد يجعلها البعض ربما عن جهل وعن غير قصد سببا للتفرقة. قبل ما نجيب مسألة الدعاء نأخذ مسألة القبلة. وهي طبعا حتى في الجامعة عند النساء باش سيرجعوا وقفوا باش يصليوا قالوا لهم لا راهي القبلة مشوكة على يسار دوروا منها. فهو المولى عز وجل يقول
يقول ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله. ما علاش ربي سبحانه وتعالى خصص الكعبة أو مكة الحرام بإلزام العبيد التوجه إليه؟ تو الإنسان هون يقبل ربي سبحانه وتعالى يسمعه ويراه ويستجيب دعاءه إن شاء الله. أشنو هي الحكمة؟ الجوامع الكل في جميع البلدان الإسلامية لازم تتوجه للقبلة، وهنا بين قوسين مكلفين احنا بجهة القبلة ليس بعين القبلة بنص القرآن. ومن حيث خرجت فولي وجهك شطر المسجد الحرام، شطر يعني الجهة. المكلف بعين القبلة هو اللي موجود في الحرم المكي، وإلا في المسجد النبوي أو في أي مكان في مسجد قباء في مكان صلى فيه الرسول عليه الصلاة والسلام، فلو حاد الإنسان عن الجهة التي صلى إليها رسول الله صلى الله عليه وسلم ولو يعني قليلا فتبطل صلاته. هذا في هذه الأماكن الخاصة. أما في غيرها من الأماكن فالحديث الصحيح الصريح هو قول النبي صلى الله عليه وسلم: ما بين المشرق والمغرب قبلة. أمر واسع وسعته الشريعة فيضيقه بعض الناس للأسف الشديد. علاش ربي قال لك توجه للقبل المسلمين الكل في جميع البلدان الإسلامية؟ حتى يتوحد المسلمون على جهة واحدة، مش المسلمين كلهم متوجهين جهة واحدة، ولكن تجي تلقى في الجامع واحد مقبل منا واحد مقبل منا. والمشكلة هذه مش تعدد حتى الجباب الدولة، حتى في حفرين القبورة ولا تجمع تتحرى زادة في عين القبلة بالبوصلة ولا في قبر تلقى محفور هكا وقبر تلقى محفور هكا. إنا لله وإنا إليه راجعون. حتى يجي إنسان يقول شباب القبور داخلة بعضها، حتى المكان كل ضيق فيه نعمل القبور كلها في المستوى يقول المكان يرفع أكثر، عمل تبرر معوش تلقى بلاصة تعزوز من الناس. فهذه المسألة جعلها ما دام مش تبغي جامع جديد والله يجيب سيدي جوجل ايرث ويجيب بوصله ويجيب الاشياء اللي تحب عليها وعملها يا سيدي مش مخالفه حتى درجه واحده. اما مساجد بنات ما نجموش نهدموها جوامع هذه ونعملوا عجوبه الكل. وعلاش هذا كل بعض الجوامع عمل لاستيك والصفوف الكل مقطوعه؟ يا اخي ما دام في الشريعه قال لك اذا كان الانحراف اقل من 45 درجه فالصلاه صحيحه لا غبار عليه. ولو كنت تعرف اللي عين القبله هيك. من مسائل كذلك يعني اللي جعلها رب سبحانه وتعالى توحد المسلمين هو الدعاء. الدعاء وسؤال المولى عز وجل. كل مسلم كل رجل كل امرأة كل يعني إنسان مهما كانت درجته في التقوى أو درجته في الدنيا يسأل ربا واحدا ويتوجه إلى رب واحد. ولت مسألة الدعاء فيها جدل. هو قاعد في صلاة الجمعة هزوا يده بشدعي لو قالوا أنت تخالف السنة، ولو قالوا كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قالوا له حاليا صلاة الجمعة نمشي نقعد في الطاوله وندخل الجنة. تو هذا جاي يصلي في صلاة الجمعة ما يزيد يدعي يقول يا رب اغفر لي، قالوا أنت في النار. ما نشكون اللي مش يدخل الجنة نحن نعرف. يعني بقطع النظر على تفاصيل المسألة القضية ولا تتفرق في المسلمين ولا فيها مشاحنة وما إلى ذلك. أرجع شنو قالوا العلماء يا أخي الفاضل. العلماء ايش قالوا؟ قالوا أول شيء المقدار المختلف فيه في هذه المسائل هو الذي يدور بين الاستحباب والكراهة. فما مواطن أجمع العلماء على أنه يستحب فيها رفع اليدين كما مثل دعاء الاستسقاء، وثبت بنصوص صريحة أن الرسول عليه الصلاة والسلام رفع يديه والصحابة رفعوا أيديهم وإلى ذلك. فما نصوص أجمعوا باستحباب عدم رفع اليدين، خاصة كالأدعية ذوات الأسباب. يجي داخل الإنسان البيت الراحة اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث يهز شديد. أما كان هزوا مش نقولوا له عمل الحرام. لا يا سيدي هو درجة مستحبة أو خلاف أو فعل أمر خلاف الأول. فما مواطن سكت عنها. ومن المواطن اللي الإنسان لم يؤمر فيها برفع اليدين هو الإمام عندما يدعو في خطبة الجمعة. الإمام عندما يخطب في خطبة الجمعة يستحب له أن يشير بالسبابة. وشاف سيدنا أبو ذر رضي الله عنه لم تخن الذاكرة أحد خلفاء بنو أمية يدعو في خطبته رافعا يديه فقال له قبح الله هاتين الهديتين القصيرتين ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزيد على أن يقول بأصبعه هكذا. هذا بالنسبة للإمام. فما مواطن سكت عنها. بشر خياني شوف واحد هز في الدعاء في الجمعة يقولوا ما ثبت عن الصحابة الكرام أنهم رفعوا أيديهم في خطبة الجمعة صحيح. إيه لكن يا أخي الفاضل هل ثبت أنهم لم يرفعوا؟ كما أنه لم يثبت رفعهم لليدين فلم يثبت عدم الرفع كذلك، فالمسألة مسكوت عنها. فماذا قال العلماء في مثل هذا الموطن؟ المواطن المسكوت عنها قال بعض العلماء الكل اتفقوا أنه إذا لم يرد نص بالمنع ولا نص بالإثبات
الإنسان تبدأ إيديها مسيدة. وقت اللي يبدأ الإمام يدعو تبدأ إيديك هابط الله، لأنه هذه الوضعية الأصلية. الإمام مالك والإمام أبو حنيفة والإمام أحمد رحمه الله جميعا في أشهر أقوال أحمد قالوا لا، المستحب هو رفع اليدين، لأن الأصل بتاع إنزال اليدين هو أصل حالة الإنسان في عموم أحواله. أما في هيئة الدعاء، وهذه بقول العلماء الكل، حتى معناها باش نزيد نصرح، أو علماء سواء المتقيدين بمذاهب فقهية ولا حتى العلماء السلفيين، أرجو الشيخ محمد حسن الدد وغيره، قالوا الأصل في هيئة الداعي الذي يسأل ربه هو رفع اليدين. فهذوكم قالوا نرجع للأصل عدم الرفع، وهذوكم قالوا نرجع للأصل اللي هو الرفع. احنا في مذهب الإمام مالك واللي يستحب لك أن ترفع، فالمقدار المختلف فيه أيها الأخوة الأفاضل هو يدور بين الاستحباب والكراهة. أو كان جاء واحد زعم وقال لا أنا رفع اليدين ثبت بنص صحيح صريح وإلى ذلك، نقول له أنت وقعت في البدعة، لأنك يعني قيدت شيئا مطلقا في الشريعة. فهنا العلماء اجتهدوا من جانب، وبعض العلماء اجتهدوا من جانب ثاني. المسألة واسعة، الأصل هو حضور القلب في ذلك الدعاء، تطهير المأكل والمطعم والمشرب، التضرع، ويليت لو تزيل الإنسان دمعته في الدعاء. أما باش نبقاو نجعلوا من هذه المسائل يعني قضية كبيرة، لا، هذا ثبت عن غير صحابيين. الحديث اللي ذكر فيها رفع الدعاء وصلها الإمام السيوطي إلى حد التواتر. حديث المتواتر هو أصح حتى من الصحيح. السند اللي وصلنا به القرآن يتسمى